Salam alaikum. Donc, cette vidéo, d'Inch'Allah, je vais comment résoudre des problèmes liés aux références de la cellule. Donc, parfois, on a des مشاكل أثناء حساب يعني appliquer la formule ou bien la fonction. Donc, on va tout d'abord créer deux séries. Donc, la série Lula, série 1, la série Tania, série 2. Donc, ce sont deux séries incrémentées. La première série incrémentée 2. La deuxième série elle est incrémentée juste ب1. Donc on a déterminé les quatre opérations usuelles. الجمع الضرب donc la multiplication, résultat multiplication, résultat aussi donc de soustraction الطرح ثم résultat de division اللي هي القسمة. Donc pour calculer les valeurs, donc résultat plus étoile moins et multiplication. Donc, il est nécessaire tout d'abord d'utiliser le symbole égal. ضروري نستعمل الرمز تساوي. Donc, H 5 تساوي D 5 زائد F 5. D 5 زائد F 5. Donc, D 5 et F 5 ce sont deux références liées à la cellule اللي فيها le contenu juge ou la cellule F 5 liée le contenu واحد. يعني بحال درنا جوج زائد واحد. Donc, بإمكاننا نلقاو تلك النتيجة تساوي جوج زائد واحد ولكن دون استعمال لا ريفيرونس. دونك في هذا اللوكا هذا الا غيرنا يعني جوج او واحد ما تتغيرش النتيجة. دونك هنا ما كايناش اون غولاسيون انتر لي زادريس دو سيلول. دونك بور سولا نوتيليز لي ريفيرونس. دونك بعد ما حسبنا لي زوتر سيلول كنستعملو لا نوسيون دو لا recopie de la formule. La notion de la recopie de la formule. Donc je sélectionne كان هذاك لو بواني de la recopie اللي في لو با. Donc تنكليك عليه ومن بعد je clique vers le bas. Donc D5 زائد F5 D6 زائد F6 donc D7 زائد F7. donc كل متغير هو السطر. donc المتغير هو السطر. علاش المتغير هو السطر؟ لأننا قمنا بواحد لانكريمونطاسيون اللي هي فيرتيكال. donc لأننا قمنا بواحد لانكريمونطاسيون اللي هي فيرتيكال. donc كذلك إلا غيرنا أحد أرقام السلسلة ستتغير النتائج. داخل في لا غولاسيون. دونك مثلا نغيرو لي فالور ديال لا سيري نيميرو 1. دونك نديرو مثلا جوج 8 دونك انكريمونتي ب 6. دونك لاحظوا بان يعني النتائج كذلك تغيرات بالنسبه لجميع لي كولون سواء لاديسيون ملتيبليكاسيون سوستراكسيون بيان ديفيزيون. دونك اس 2 نغيرو كذلك لا سيري ديال اس 2. دونك تتغير كذلك النتائج دونك ديال لي زوتر سيلول دو ريزولتا. دونك هنايا المشكل اللي بعض المرات تيوقع لينا باننا الخانات تيكون فيها لو سامبول ديال ديز. دونك في هذه الحاله هذه باش نحلوا هذا المشكل هذا ضروري من يعني تمديد يعني لا لارجور دو لا كولون. دونك لا لارجور دو لا كولون تنمددوها بطريقه دونك سواء utiliser le bouton droit ou bien تستعملوا لو كيسور دو لا سوري. دونك الا مشينا على اليمين تنرفعوهم لا لارجور ولا مشينا نحو اليسار دونك تنقصوهم لا لارجور. دونك on va créer une autre série. دونك 12 14. دونك سي سيري انكريمونتي كذلك بجوج. دونك سي سيري انكريمونتي بجوج. دونك 12 14 غادي نضربوها في العدد اللي هو 3. دونك تساوي الخانة او 21 مضروبة في الخانة جي 19. دونك او 21 مضروبة في الخانة جي 19. دونك نستعملو لا recopie دو لا فورمول. دونك لي كي غليسي فيغ لو. دونك هنا النتائج عطاتنا بعض النتائج اللي هي نتائج اللي هي خاطئة للأسف. دونك علاش؟ دونك او 21 مضروبة في جي 21. دونك 3 كاينة في الخانة جي 21 نقولو عليها. دونك الخانة الثانية عطاتنا جي 22 مضروبة في جي 20. دونك مبقات ليناش جي 19 ولا جي 20 يعني المتغير هو الرقم. دونك جي 19 ولا جي 20 جي 21 جي 22 جي 23 دونك جوسكا جي 35 يعني جي 19 مبقاش اون فالور فيكس. دونك بور فيكسي سيت فالور فو اجوتي لو سامبول دولار قبل ذلك المتغير. دونك حنا مبغيناش يتغير لينا الرقم تبقى لينا 19. دونك تنضيفو لو سامبول دولار قبل الرقم اللي هو 19. دونك غنضيفو لو سامبول. دونك جو كليك سور لا فورمول ليديسيون دو لا فورمول في لا بار دو فورمول و تنضيفو جي دولار 19. دونك جي دولار
19. دونك علاش درنا دولار قبل 19؟ لان 19 هو المتغير. إلا كان المتغير هو لا لين تنضيفو قبل لا لين، إلا كان المتغير هو لا كولون تنضيفو قبل لا كولون، إلا كان المتغير هو لا لين إلا كولون تنضيفهم قبل منهم بجوج. يعني إلا ما بغيناش تغير حتى شي وحدة، لا لين لا كولون، تنضيفو لو سامبول قبل لا لين وقبل لا كولون. إلا ما بغيناش تغير لا كولون دوك تنضيفو قبل لا كولون، إلا ما بغيناش تغير لا لين تنضيفو قبل لا لين. دونك سي لا ميثود دو ajouter le symbole dollar. Donc هاد لو سامبول دولار ممكن كذلك ajouter كذلك بلا touche des fonctions F4. Donc la touche des fonctions F4 يعني في حالة إلا ما عرفتش لو سامبول دولار أين البلاصة فاش كاين عندي في الكلافي، دونك تنضيفو بلو سامبول F4. دونك سنعاودو لا نوسيون de la recopie de la formule. Donc c'est une recopie de la formule en fixant avec le chiffre ديال la ligne la recopie. Donc c'est une recopie verticale. Donc غندير واحد لا série اللي هي horizontal 3 4 غليسي. دونك هذيك 3 4 نضربوها في 12. دونك دابور دونك جي 19 نضربها في او 21. دونك اون فا ريكوبي تري بيان. دونك تنلاحظوا بان عطاتنا 0 0 0 رغم ان لي سيري بجوج ما فيهمش العدد 0. دونك كذلك بالنسبه عندنا كذلك خطا. دونك نصحوا الخطا. دونك جي 19 مضروبه في او 21. دونك جي 19 مضروبه في او 21. دونك ديك او 21 تتغير تولي او 21 اف 21 جي 21 اش 21 اي 21 جي 21 كا 21. دونك فاش نديرو هاديك لا نوسيون دو لا ريكوبي افقيا تتغير لينا لا كولون اي سي با لا لين. دونك في هاد الحالة هادي ضروري باش نضيف الرمز ديال الدولار قبل لا كولون ماشي قبل لا لين. دونك قبل لا كولون ماشي قبل لا لين. دونك بهذا